تعال اما اوريك في موقع فادني جدا الايام اللي فاتت ديت كاديتور وكونتنت كرييتور. بصراحه تعبت من كتر ما بدور على ساوند افكتس على النت، فوانا ببحث لقيت بالصدفه موقع اسمه ماي انستنس، يا رب اكون نطقته صح، وده تقريبا اكبر موقع عليه ساوند افكتس ممكن تلاقيها في العالم. ولما اقول ساوند افكتس يعني اي ساوند افكتس، حتى شوفوا كده ببساطه بتبحث عن الصوت اللي انت عايزه وبتعمل له داونلود. مفيش اسهل من كده صح؟ هسيب لك اسمه ولينك الموقع في الكومنتات او في الديسكريبشن، ولو المعلومه دي فادتك ما تنساش اللايك والفولو والسبسكرايب. ودلوقتي هرجع اقول لك